انا ايش الشكوى؟ بس انا شعب تعلم على الموسيقى. عندك يعني الدجاج مقبول. بعدين اكو نقطة مهمة يعني احنا لازم نذكرها، ولو يعني اعتذر عن الكلام، انا سني ابن سني، بس هذول زيدونا سوونا 600 الف الراتب التقاعدي. هاي ليش ما نحكيها؟ 600 الف حلوة، تريد تأجر تقدر، بيتك ملكك، 600 تغطيك. هاي ليش ما نحكيها؟ اذا بيتك ملك. نعم. تغطيك. طيب. زين، اذا انت قاعد ايجار وايجارك ب 400 ب 500 وراتبك التقاعدي 600، شو تسوي؟ قل لي، بذاك الزمان كنا نسوي على 3000. يعني غير هيك نقارن، احنا لا شايفين ذاك ولا شايفين دولة، احنا نشوف الراتب. بعد ذاك سوينا، غير هذا الفرق هنا احسن. وانا دا اقول لك يعني سني يعني. عمو. بس هذا الحكي إذا كنت هذا سني الحكي أو شيعي، الصحيح. احنا اسلام. هذا الحكي الصحيح، بس احنا شعب تعلم يشكي ويبكي. شنو هذا؟ حلقوم بويا حلقوم. طبعا هذا الاعلامي الاصلع، تحياتنا له، الله شاهد ما اعرف اسمه، مو زغران بي، بس ما اعرف اسمه، ناسيه، ما يحضرني. تحياتنا له. خطيه ما محظوظ، كل ما يلتقي له بواحد يقوم يمدح في الدولة.